اشتهيت مندي فطلبت، بس نص نفر. هذا المطعم أول مرة أجرب المندي مالتهم، خلينا نجربه ونشوف طعمه. طلبت وياه بطل مال لبن، بس وصل لي نص البطل مشروب. هاي أول red flag. هذا النص نفر دازين وياه 2 روبة و4 دقوس وصينية بيها تمن كمية زينة وخبزة ونص دجاجة و4 خواشيق. اللبن كان كلش مو طيب، ما له حيل وما بي حموضة وما بي طعم نعناع، بس شكل نعناع. الدقوس كان كلش طيب وكلش حار مثل ما أني أحب. الدجاجة حجمها كان زين، كبيرة، وطعمها كان كلش طيب وكانت ذايبة. التمن طعمه كلش طيب، بس غرقان يا ربي مليون مليون دهن. هاي الدجاجة هي كلش طيبة وذايبة، بس ما أدري ليش حسيتها مقلية مو مشوية. هذا النص سعره 9000 دينار، طعمه كلش طيب ويشبع نفر واحد. بالنسبة إلي راح أعيد هاي التجربة. طلبته من مندي صنعاء اليمن.